عمليا عندنا 1000 عائلة ما زالت تابعة لعملية 24، غادي تسكن إن شاء الله ربما يوم الأحد، غادي نبشركم بها. تقريبا 1000 عائلة راهي مبرمجة باش نختموا مختلف الأحياء، باش نختموا نهائيا عملية 24.